ولذلك يقولون إن الفعل المضارع يكون مشاغبا. مشاغب، تعرف ما معنى مشاغب؟ مشكلة دائما، مرة مرفوع، مرة دخلت لن فنصب، مرة دخلت فجزم، مرة يجزم بالسكون، مرة بحذف النون، مرة بحذف حرف العلة، مشاغب كثير. فإذا دخلت عليه نون النسوة أصبح ساكنا. هذا مثل كثير من الشباب، تجده كثير المشاكل كل يوم، مرة يؤذي هذا، ومرة يؤذي جيرانه، ومرة يعمل مشكلة في السوق. فإذا زوجته أصبح عاقلا، دخلت عليه نون النسوة، صح أو لا؟ ولذلك يقولون إن من أسباب الدواء من الجنون النكاح، فالنكاح دواء من الجنون. فكم من مجنون زوجوه فصار عاقلا. تمام، فهم هذا؟ ليس هذا كلام، أقصد الدرس، فهم؟ تفهمون ذاك وتنسون هذا، انتبهوا.